وش سالفة الصاروخ الصيني اللي بيطيح على كوكب الأرض، وهل بالفعل يمكن يطيح على البشر؟ وش معنى طنطا بيمر على الصاروخ؟ وأيضا لو تكلمنا عن تحديثات مهمة تمموها على أجهزة أبل، وأيضا للأسف كل أصحاب الجالكسي S8 سامسونج سحبت عليكم. خلاص وقفوا الموضوع حق التحديثات، خلونا على التفاصيل نروح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول وبالمختصر. فبسم الله. وداعا للجالكسي S8. تعرفون وش ضريبة إنه الأجهزة اليوم جالسة تتطور بشكل جدا رهيب؟ هو إنه الأجهزة القديمة ولو كانت خارقة جدا تنتهي صلاحيتها بشكل أسرع للأسف. الجالكسي S8 اللي نزل في عام 2017 كان يجي بمعالج السناب دراجون 835 واندرويد 7 واستمر يتحدث الى اندرويد 9. اليوم سامسونج شالت الجهاز من قائمة التحديثات بشكل كامل، لا تحديثات شهرية ولا ربع شهرية ولا تحديثات نظام ولا شيء. اذا انتم من ملاك الجالكسي S8 فاعتقد انه جاء الوقت اللي لازم تبحثوا عن جهاز بديل اذا تهمكم هذه التحديثات، او اذا ما عندكم شيء تخافوا عليه في الجهاز اموركم طيب. في محاكمة قاعدة تصير ما بين ابل وبين شركة ايبك جيم، وفي مشكلة لها فترة مو بسيطة بين ابل وايبك جيمز نفسهم. فايبك جيمز المعروفين في لعبتهم فورتنايت كانوا زعلانين انه ابل تاخذ حوالي 30% من ارباحهم، طبعا فقط على المبيعات اللي تتم من متجر ابل. وللتوضيح، ابل تاخذ 30% لو ارباحك فوق المليون سنويا، لكن لو كانت اقل فحياخذون 15%. وطبعا ايبك جيمز تنطبق عليهم سالفة 30% واصلا ارباحهم بالمئات الملايين. ايبك جيمز تقول انه احنا نقاتل ضد ابل باسم جميع الشركات والتطبيقات اللي تتعرض لظلم 30%. لكن الكل بدأ يقتنع انه كل شيء قالته ايبك جيمز كان كلام فاضي، لانه الثلاثاء الماضي كان في جلسة محاكمة بين الطرفين، واحد محامين ابل سأل تيد سويني رئيس ايبك اذا كان ممكن يوافق على صفقة خاصة له، وكان الجواب بالتأكيد، وأكدوا عليه انها صفقة خاصة لك انت، ما في اي شركة او مطور ثاني له علاقة فيها، فقط لكم. فكان موافق. فالموضوع مو انه ايبك جيمز قاعدة تحارب لكامل الصناعة، الحين انتوا تقاتلوا باسم الكل، واخرتها ما عندكم مشكلة تاخذوا صفقة خاصة. اوكي، شيء عجيب. عموما بنوافيكم ايضا بالتحديثات في الحلقات الجايه، ونشوف مين اللي حيفوز. واضح ابل بتفوز، ولكن بنعرف وش تبعات الفوز حق شركه ابل. ضروري الكل يحدث الاجهزه حقت ابل حقته، لانه ابل اطلقت مجموعه من التحديثات لاجهزتها وتنصح بتحديثها في اقرب وقت ممكن. نتكلم على تحديث ال 14.5.1 للايفون وللايباد، وايضا للساعه على تحديث ال 7.4.1. الماك حيكون له تحديث ال 11.3.1. نعرف ان التحديث الأخير قدم خصائص جيدة للخصوصية، لكن يبدو أنه بعض المستخدمين اكتشفوا أنهم على الرغم من تحديثهم للأجهزة ما تفعلت خاصيات محددة عندهم، لذلك وجب التحديث. ومو هذه المشكلة الأساسية. المشكلة الأساسية في محرك متصفح سفاري للآيفون والآيباد. وعشان نشرح لكم المشكلة باللغة العامية، التحديث يسد ثغرة تسمح للمواقع الخبيثة أنها توصل لكم بدون ما يتم فحصها. إذن هذا تحديث ما ينفع أبدا أنكم ما تتمموه، لابد تتمموا التحديث بإذن الله. توقعنا نشوف الآيباد ميني 6 في آخر حدث لآبل، لكن هذا الشيء ما صار، ومتأكدين تقريبا انه هالجهاز بينزل في النصف الثاني من السنة. اما بخصوص التصميم ففي تسريبين. التسريب الاول لصاحبنا مينغ تشي، وكان يقول انه الجهاز بيجي بشاشة 9 انش او 8.4 انش، وتصميم مطابق لتصميم عائلة الايباد اللي شفناها في السنين الاخيرة. لكن في تسريب اخر يقول ان التصميم ما راح يتغير عن تصاميم الايبادات القديمة. الفرق راح يكون في انه الحواف شوي انحى، اللي هي الحواف السوداء هذه. واشوف انه التصميم يمكن يكون محبط لو انه ما جاء مع نفس اسلوب التصميمات الجديده، لانه لو تشوفوا ايباد ميني واسلوب الايباد برو والايباد اير في الحواف الثابته على الايباد ميني يمكن يطلع الموضوع مره مغري وجميل، ولكن ننتظر ونشوف. نيجي لموضوع الصاروخ الصيني. يا جماعة، السالفة أنه قبل أسبوع تقريبا أطلقت الصين صاروخ فضائي وزنه 21 طن. الصاروخ هذا نقدر نقول أنه مشروع لمنافسة محطة الفضاء الدولية، ومع البشر بيقدروا يعيشوا في الفضاء ويسوون تجاربهم واختباراتهم في المحطة الدولية وأمورهم طيبة. الصاروخ الصيني خرج عن السيطرة وممكن يطيح على الأرض، ومتى الواعد؟ يوم الخميس، ويمكن يسبب بعض المشاكل، مو بعض، ممكن يسبب كوارث. بعد ما طار الصاروخ واحتفلوا الصينيين، اكتشفوا انه في مشكلة في قطعة معينة تسبب فقد السيطرة، وفعلا الصاروخ ممكن يطيح. وين بيطيح؟
ما حد يعرف، رغم كثر العلماء اللي قاعدوا يحللوا في هالموضوع ما حد عارف. الكل يتمنى أن الصاروخ يسقط في البحر، وهذا الأمر المعتاد مع الصواريخ اللي عائدة من الفضاء واللي المفروض تطيح في مكان يضبطوا، يسموها التريجكتوري اللي هي مكان السقوط، أنه يصير في البحر وما يتسبب في أذية الناس، خصوصا أنه أغلب سطح الأرض بحر، فسهل يلاقوا بحر في مكان. ولكن علماء من هارفارد يقولون أن الموضوع ما يحتاج كل هذا الخوف، لأنه نسبة أنه يجيكم ضرر مرة ضعيفة كنسبة وتناسب، والأمر خلينا نروح لبالأرقام. فنسبة أنه أنت تكون سعيد الحظ اللي يطيح عليك هذا الصاروخ يعني نقدر نقول أسوأ من نسبة أنك تكون رابح مع مصطفى الآغا بحقات الملايين حقته دي. فأنت أمورك أو أنتي أمورك يمكن ما تدري، يمكن تطيح على واحدة، ليش لا يعني، ليش احنا الحين نفرق الحين؟ لا، فيمكن الصاروخ يطيح في أي مكان، ولكن الفكرة أنه قبل وقوع الصاروخ بيومين تقريبا حيقدروا العلماء يعطوا وقت أو مكان دقيق وأيضا وقت دقيق لوين بيروح هذا الصاروخ وش اللي بيصير عليه. ما هو موجود أو مفروض أنه ما حيمر على المنطقة العربية للأسف، من بعض الشائعات اللي طلعت على فيسبوك يقول أنه بيمر على طنطا، ما أدري إيش معناه ما أدري مين اللي طلع البحث وسوى المعادلات وقال أن الصاروخ حيمر على طنطا، يعني ما أدري ليش. ولكن في بعض الدول اللي حيمر عليها، فمثلا نتكلم على دول جنوب أمريكا، في النيجر وبعض الدول الأخرى، من حكم العلماء إيش قالوا، مو حق طنطا. أيضا الله يا رب العالمين يسرها، وبإذن الله ما في أي شيء نخاف منه، وبنعطيكم تبعات القصة كاملة إذا كان في حلقة الخميس الويكند الجاي. وإذا ما جت الحلقة يمكن قدر الله ما شاء فعل، وكنت أنا سعيد الحظ اللي ما كسبت المليون حق الآغا، ولكن طاح علي صاروخ صيني ومعليش. رغم كل شيء ما أوتيتم من العلم إلا قليلا، ودائما نتكلم عن العلوم، ولكن اللي اخترع الميم هذا إنسان عبقري. أتمنى أنه كانت حلقة خفيفة، بإذن الله أموركم طيبة. ونهاية الحلقة كل حلقة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحد.